عندك من عام؟ عندي 23 عام. وكتعيشي في المغرب ولا برا المغرب؟ كنعيش في المغرب. وشنو السؤال ديالك؟ انا في الصحراء ندور. انا نسولك، انا راه كتسيا عندي 23 عام، تعرضت في 2021، وين تعرضت في 2021. 2021 شحال كانت عندك من عام؟ 16؟ 20 عام. احنا شنو؟ انا خلاقه في 2001. واخا ناري بلاتي، خلاقه هي خلاقيتي، تزاديتي في 2000. واخا دابا في 2023 هادي 3 سنين كانت عندك شحال؟ 20 عام. كانت عندي 20 عام. تلاقيتي بشي حد؟ ايوا الحمد لله تعرضت، خليت وليداتي. Pardon شنو؟ ولدت خليت وليداتي، زعما بحال اش كتقولوا لا انتم. ولدت وليداتي، عندي طفيله وطفيل. وانتي ويلي حاني بشي مرض. ايوا من 20 عام ل 23 عام ولدتي جوج وليدات. بقي معايا دقيقة عافاك. مرحبا مرحبا سير. اول مرة طلع معايا بنت باللهجة. هذا دردرت الراجل باش نتكلم معاك. شنو اش درتي؟ دردرتي؟ دردفتو هي جريتي عليه ولا دردبتو؟ حتى دردبتي كنقولها. ايوا انا المشكل اللي عندي غندخلك نيشان في المشكل. انا المشكل عندي ولدي عنده عامين، راجلي ما غاديش نشكرو لك، الله يعمرها دار. انا متبعاك من شحال هادي كنتفرج. ايوا وراجلي الله يعمرها دار ما غنشكرو لك، زعما ماشي حيت راجلي كنقول هذا مزيان مزيان. الله يعمرها دار، يعني ماشي زعما غير الماكلة، يعني الرعاية وكيبغي ولادو. ولكن ولدي عنده عامين، حركي بزاف، حركي وما كيتفاهمش مع ولده. ماشي زعما انه انا متعلقه بولادي بزاف، المشكلة انا كنضربهم وهو كيقول لي كيضربهم الضرب اكثر من داك الضرب. انا دابا غير كنغوت عليه، كنقول له محمد مثلا، هو اسمه محمد، كنقول له ولدي قعد الله يرحم بوك الله يجازيك قعد. علاش بغيتيه يقعد؟ ولدتيه باش يقعد؟ راه ماشي طبيعي الطفل يقعد. ودابا هو عنده واحد الحركة الطفل طبيعيا راكي مصوبه ليه الدار كلها فيها الحبال، وفيها فين يتعلق بحال القرد، وفيها فين يطير، وفيها فين يطيح فوق ال éponge. عنده parc ديالو كينقز لي من ال parc وكيتم يبكي. ايوا كبري ليه داك ال parc، يمكن ال parc على قدو، ديري ليه شي حاجة كبيرة، ديري ليه فين يشد في شي قنبه يبقى يدور فيها. ما خاص داكشي كيتصاوب بعدا، داك ال parc اللي كنهضر لك عليه كيتصاوب يدويا. كتجيب لا لا هو يصاوب لك. شوفي الموديل في Pinterest، كتعرفي Pinterest؟ ويصاوب لك داكشي باش الدري يلقى فين يخرج ديك الطاقة ديالو. هو عنده واحد الطاقة، هو عنده واحد، هذا الشيء بغيت نقول لك، عنده واحد الطاقة لداخل بزاف، كيبغي ضروري خاصو يمرقها ديال الغوات وديال البكي، زعما يخرجها. واخا سؤال، ديتيه عند اختصاصي ما عنده حتى شي اضطراب؟ لا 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 الحمد لله كيهضر، هو طفل طبيعي، هو كيتكلم Pinterest، كيتكلم ما شاء الله. قلتي ما سمعتك. قلت لك ما عنده حتى شي اضطراب. لا لا الحمد لله هو طبيعي، هو غير عنده داك خاصو يغوت، وعنده كلشي بالبكاء، كلشي عنده بالبكاء وبالغوات كلشي. ولكن عرفتي ما جاتني ما عرفتش كيفاش نقول لك، ياك ديتي عند اختصاصي ما عنده والو. ما عنده والو الحمد لله. الدري خاصو يلعب صافي بحال الجميع، normalement اللي طبيعي هو ولدك، اللي ماشي طبيعي هو الدري اللي كيبقى جالس وشاد التليفون ولا شاد la tablette، هذاك ماشي طبيعي. لا لا ما عندوش، هو ما عنده لا تليفون لا طابليت، كيتفرج في التلفاز وحدها. هذاك الطفل طبيعي جدا hyperactif، خاصو فين يبقى يلعب ويعرق وحتى يسهط في شي بلاصة ينعس وغا. انا دابا بغيت غير شي فكرة تعطيها لي، بحالاش زعما غنبعدو من بو واحد اللحظة اللي كيكون هو فيها معصب منرفز، كيبدا يضارب لي معاه، ما عرفتش شنو غندير. انا كيبكي فيا الحال، كيضربوا باه، وكنحس ان داك الضرب ديالو انا ما كان انا ما كنحملش الدراري كاع يضربهم شي حد. ما نكذبش عليك. ولكن راه شوفي دابا راه الضرب راه مصيبة، راه عاد بحال كيزيد vrai. ما عرفتش شنو غندير دابا. اول حاجة العصا ما يمكنش. ثانيا واش الولد كياكل الماكلة فيها؟ شوفي بعدا تقولي لا ما كياكلش الحلاوة. نقول لك انا كنقول نيش انا كتشري ليه بيموات، تشري ليه دانات، تشري ليه دانات، اي حاجة فيها السكر. كنشريو له دانات بصراحة. عرفتي شحال فيه السكر؟ واش تسطيتي ولا مالك؟ هادشي ما خاصوش يكون. سقاطه ما كنشريها، ولكن كتشري ليه المسائل اللي فيها السكر زايد. ملي كتصاوبي ليه الكاس ديال اتاي ولا الحليب ديك كتزيدي ليه السكر. عرفتي؟ بعد اول حاجة السكر الابيض. وحده قالت لك ياكل اللحسه. لا اختي ما كياكل لا لحسة لا والو، الله يستر. ايوا السكر الزين ديالو. السكر بعدا خاص. هو شوفي انا شوفي مرة انا السكر ما كنعطيه له، كندير له اتاي شوية ديال الزيت، كنكرفس له خبيزه، كنعطي له داك البطاطا الطاجين مثلا بالحيبه. لا اختي ديال الزنقة كنعطيه الخبز ديال الزنقة في السكر. ما عمرني عجنت انا، ما نكذب عليك. وعندي العجانه وعندي كلشي، ما عمرني عجنت. وخدام من رمضان غا في الدار اختي، والله ما عمرني خدمت غا في الدار. ما ديريش خبيز بالخميره البلدية نهائيا، ما عمرني عجنت انا، زعما ما غاديش نكذب عليك، ما عمرني عجنت. ولكن دابا الولد عنده فرط الحركة، راه خاص بعدا الماكلة تكون مراقبة. بعدا نتوما على كيفاش دابا انت بنت 23 عام ياك، عندك العجينة وما خداماش وما كديريش خبيز بالخميره البلدية. صافي غنبقى ندير، والله نواعدك غنبقى ندير. كيفاش الولد كترفسي له الخبز وتي شوية د الزيت وتعطيه ياكل؟ صاحبتي الخبز الزنقة عامر سكر، وخبز الزنقة غير صحي اطلاقا، كارثة. باش كيجي فعلا هو اصلا ما تعرفي كاع باش معجون، وانا متفقه معاه معجون، ولكن انت ما عارفاش باش معجون وكتعطيه لولدك. انت كوليه ما عنديش مشكل، دبري راسك. طفل باقي المخ ديالو كيكون. حتى التغذية كتلعب دور كبير. واخا حتى التغذية كتلعب دور كبير. انا تعلق بولدي داكشي علاش قلت لك انا عندي دابا المشكل هو انه كيضرب. وما كنخليش انا، راه هذا هو المشكل اللي بغيت نقول لك. كنحس بحال باغا نتفارق معاه انا على حساب ولدي، فهمتي؟ علاش الدري كتعطيه اتاي؟ الدري علاش كتعطيه اتاي؟ اتاي فيها excitant، لان اتاي شنو هي excitant بالعربية؟ كي بحال القهوة فيه الكافيين. علاش كتعطيه؟ واش الدري شحال عنده معاه؟ عامين. كتعطيه اتاي؟ شوفي حنا الصحراويين، شوف دابا نسيبتي الله يعمرها دار حتى هي، ولكن فيها عرفتي عنده 3 شهور ما رديتش عليك، عرفتي عنده 3 شهور كتسقاتو اتاي. الدري كيطير، الدري شبعان des excitants ياك. كيكون زعما داك اتاي كيأثر عليه اعصابو الدماغية. اختي يلاه عنده عامين كتعطيو كاس داتاي فيه الخبز ديال الزنقة شابع سكر. يا ويلي غنسخف. دابا انا المشكل اللي عندي هو انه عصبي، كضربو باه كيضربو حيت كيطير، وهما كيعطيو les excitants. ما عرفتش شنو غندير والله ما عرفتش. انا دويت لك des stimulants، merci beaucoup des excitants. واش منبهات؟ واش انت مصديه في 2023 عندك التليفون؟ يا ويلي اتاي الخبز ديال الزنقة ودانوك عنده عامين، وقلت لك الدري كيلعب ما كيزكاش، ما كيقعد والله ما كيقعد. والغوات الغوات الغوات. عطية اتاي الدري دمو فيه السكر ناري. ونعطي مثلا الا بغيت ندير له الرفس له الخبز ندير له الحليب مثلا زعما، وحتى الحليب عاوتاني كتقولي باللي وعلاش ما ترفسيش الا كان حليب ديال جوج بيضات بلديين بواحد المعلقة صغيرة ديال زيت كندير واحد البطيطه، واحد البطاطا مفوره، هذا هو الفطور. كندير له البيض، كندير له البيض وكندير له زيت. قال لك طفل عليه ضروري الخبز. راه ماشي ضروري الخبز باش نتفاهموا انا وياك. دابا نقدر نعطيك الماكلة ديال الطفل. الصباح غديري له بيضة مسلوقة، بيضة بلديه مسلوقة، معلقه صغيرة ديال زيت العود، ياك، وبطيطه حلوة مبخره ولا بطاطا عادية مبخره، ونساي دوك الملوحات وداك البزار شوية. لا لا انا البزار كاع ما كيدخل داري. لا لا انا البزار مع العشرة دابا غنبدا نعطيها العشرة، كتكوني مصوبه ليه كومبوت ديال التفاح، مصوبه واحد 10 التفاحات ديرهم في الثلاجة في قريعات ديال الدجاج، كاين لا سكر لا والو، التفيفيحات حتى كيتسلقوا على خاطرهم، كيتعسلوا بشوية القرفه ولا السكر اللي فيهم الطبيعي، وصوبي 10 ديال سميتو ولا صوبي 7، كل نهار عنده وحيده ديالو. مع الغدا تاني الحيمه، طريف ديال الحوت، خوي الزويه، داكشي السردين، السردين بزاف. علاش ضروري الخبز؟ عندك الصح، هو كيبغي الخبز، كيمشي كيدير دوره كيقول لي ماما ماما خبزه خبزه، وكنعاود نعطيه خبزه. على هو عارفك نتوما اللي رفستو ليه الخبز. ما عارفش، حنا اللي كنعطيه الخبز. انا الصراحة غنحيد الخبز ديال الزنقة وغنطوع. ديري له عصيده ديال الذرة، كندير له الدجاج ودير ليه فيها كاع شوية ديال اركان، والله ما يدار معلقه صغيرة د اركان هكا بنيها عليه وشوية عسيله شوية، حيت عنده عامين تقدري ديري له معلقه صغيرة د عسيله. والسبعة العشية ثاني شوفي طريف د الحوت ولا بدلي رافدي ليه النهارات، النهار اللي غادي، وما تنسايش الماء. ما عنديش هاد الافكار زعما، ما عنديش هاد الافكار، ما نكذب عليك زعما نقول لك راه عندي، ولكن ال programme الماكلة ما كاينش، ما كاينش programme 2026. والله ما عمرني درت programme، غا فاش كنوعى كنخرج شي ميكا من الفريغو صافي، نقي بطاطا صافي وخيزو داك التخربيق، كندير طويجين ولا جميلة ولا حوت ولا شي حاجة الطاوه. عنده عامين ما يمكنش ياكل العطريه اللي كناكلو حنايا الكبار، او الدراري تلغجوا ليه وكتشكاو. النظام فين هو النظام؟ 2026 واخا تكوني كيف ما بغيتي تكوني يا صاحبتي، عندك جوجل، عندك الوصفات في يوتيوب، كيف احضر الاكل لطفلي. فين توصلي على الخبز الزنقة؟ حشومه حشومه. 2026 كتعطي الدري bébé الخبز ديال الزنقة ودانوب دانوب ما يدخلش عليك للدار، وكتشكاو منه عنده فرط الحركة وكيبغي يلعب وكيطير. عرفتي على الجهد مسكين اللي فيه، حرام عليكم والله حتى حرام عليك. السكر التغذية كتلعب دور، ولكن حتى انت باين ليا مخربقه. بوا كيشدو كيضربو عامين، كيضربو مجرمين، نتوما مجرمين. لا ماكله مقاده لا درابي مقاده، والدري يدور ويبكي مسكين. ما دابا هو كيقول لك ماما بغيت هيك الحاجة، بابا بغيت هيك، كونوا ماشي غنقضوها له. ما عرفتش انا علاش حنا راه غادي ما، ولكن علاش عولتو في هذا الشيء؟ عولتي ان الطفل غادي يتزاد خاصو نظام د الماكلة، خاصو نظام د النعاس، خاصو الماء. كتنساو الدراري من الماء. لا لا الماء ما كيشربوا ما شاء الله، يعني كيدور غدوره ما كيشرب كاس ديال الماء. قهوة في الصباح، لا لا قهوة، لا قهوة ما كنعطيها له، حطي ليه كرواسون كنديرو بها كسكروت، كنتعذبوا بها كلشي، ما كنحطها له ما والو. كيقول لي قهوة قهوة، كنقول له لا والله الا كيقول لي قهوة قهوة كنقول له لا. حرام عليه وحق الله العظيم. دابا هو ما كيعرفش يتعامل، هو دابا عنده 43 عام، هو كبر مني انا ب20 عام، ما عندوش الجهد باش زعما. شنو كبر مني انا ب20 عام، هو عنده 43 عام وانا عندي 23 عام. ناري لبنى جلال غنسخف، ناري غنسخف صاحبتي، طلع غنسخف. راجلك عنده راجلك عنده 43 وانت عندك 23، وتزوجتي ملي كانت عندك 20، والطفل عنده عامين، والطفل كيشرب اتاي والخبز ديال الزنقة ودان كيضربوا بابا عنده عامين. نقدر نقول شي نصيحة، انا اللي وليت غادي نعطيك نصيحة. واش نقدر نصيفط لكم السلطات؟ لا لا اختي، لا انا دابا كنعاود لك والله الا ما زعما ما عرفتش اش غندير دابا. هذا المخطط اللي قلتي لي هو اللي غادي ندير، يعني التغذية هي كلشي، هي اللي كتخليه يتعصب. اتاي وداك الشيء ديال الخبز اللي عاد كيعصبو. غنبدل ال système. قهوة قهوة. كنقول لا ما غنعطي قهوه. ماما عطيني خبز، خبز ماما عطيني خبز. وشوفي الا كذبتي عليا الله يعطيك الغرق. ماش كاين الله يعطيني الشتات، ماشي غرق. لا شوفي والله ما غنكذبش عليك، انا بزاف طلعت معاك عجبتيني. قولي لي ولدك شحال راه سيمانه وانا كنحاول نطلع. معاش كتنعسوا معاش كتفيقوا؟ انا ما نكذبش عليك، انا السهر ما عنديش معاه 12 كنعسوا. شوفوا انا ما يمكنش ليا نكون هذا. انا اليوم day off ديالي وطلع معايا، يعني اليوم ما درتش الرياضة، نهار ال repos ديالي اليوم كنحس قلبي كيخص ما كاينش. نزيدك واحد المعلومة، شوفي مايا بلاتي ما كتسهروش 12 الليل ولكن في راسك درت الرياضة وليت كنفيق بكري وكنرقد بكري. والله ما في راسك كنت غير بحال شي نعجة، وكنت ساكيه وكنحط حدايا الشوكولا وكنحط حدايا la glace وكنبدا غالي منيا كنعلف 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 كنعلف. فاش شفت les vidéos ديالك صراحة حفتوني، دخلت للجيم ما كنوعى مع 6 ديال الصباح كنمشي كنتريني غير في الجرده ولا كنمشي للساحه وكندور وكنرجع لداري كندير فطوري. ولكن بعدا فطورها بالخبز ديال الزنقة، بعدا راه ماشي خبز ديال الدار، بحال ما كنتريني ما والو. مخموجه الخبز ديال الدار ولاو الوصفات وعندك العجان، راه كاينين شي وصفات كدير ليه هكا وصافي، كتسوسي يدك وكتخليه بوحدو يخمر وكتدخليها للفران العود وكتحطيها كويرات كويرات وكطي صافي. والله يا اختي لا عندي العجان وعندي الترموميكس وعندي كلشي. وعندك bébé عنده عامين وكتوكليه خبز الزنقة، انت تفلقي علاش عندك داك ال bébé كياكل خبز الزنقة؟ هاد الفكرة ما عمرها جات في بالي والله، الا الخبز ديال الزنقة ما عمرها جات في بالي والله. ولكن والله حتى نبقى نعجب ابتداء من غدا غنبقى نعجب. وانا كنمشي كنتريني وكلشي وباقا مشحمه ما فهمت والو، ما عرفتش انا الشحمه مناش كتجيني. تاكل الخبز ديال الزنقة ما فراسكش وكتنعسي 12 الليل. ودابا انا كنت كنقول 12 الليل، ولكن كنت كنقول دابا في مخي غير الشكلاط هو اللي كيدير لي هذيك الحالة، حيدت من الشكلاط وصافي. دابا كنقول انا علاش انا كندير l'entraînement ديالي. ملي كتجي شحال ديال الخبز قولي لي بالضبط اش كتاكلي ملي كتجي من l'entraînement؟ لا شوفي كندير مريقه زوينة بالكوكوت، كندير زيت لوستور راه ما كاين، كندير زيت البلدية. سمعي بغيت الزيت البلدية، بغيت خبزه زيت البلدية معلقه فيها 120 سعره حرارية، معلقه وحده كبيرة 120 سعره حرارية معلقه. يا ربي السلامة، واش غنديرو دابا؟ اش غنبقاو ناكلو زيت البلدية حتى حيده؟ ما قلتش حيده، قلت لك معلقه ديالك في النهار، دبري راسك فيها كيفاش بغيتي تاكلها، مسحيها في الخبز ديال الدار، شربيها، ديريها فوق الطاجين. راه حبيبه ديالي، راه علاش شحال وانا كنهضر معاكم على هذا الشيء؟ والله الا كان عرفتي شحال فيه ديال les calories، ما فيه حتى شي فايده والو، نقولوا les fibres ما كاينش والو، السكر ودخلت force وصافي وداكشي اللي كينفخ. واخا والغدا شحال كتاكلي ديال الخبز؟ donc كتفطري بالفطور وكتفطري كتاكلي الخبز في الفطور وكتغمسي. لا شوفي انا واحد انا دابا حيت الحمد لله دابا ولدي عنده عامين وعندي بنتي دابا عندها 5 شهور الحمد لله صافي درت لي واحد العملية الحمد لله، وما بقى زعما سديت داكشي ديالي ما تليت بغيت. هذاك اللي كيسلخ لك مع هذاك اللي عنده 43 عام، ماشي ما غير هذاك اللي عنده 43 عام وكيسلخ الدري اللي عنده عامين. اسمعي مايا والله ما نكذب عليك، انا غنقول لك الحقيقة، والله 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 يا اختي ما مخلي ما داير كل شيء، يعني كزوج والله الا واعر ما نكذبش عليك والله كنتكلم معاك حق. عندي الدول المتقدمة واخا يكون راجلك هو اوناسيس، يكفي انه كيضرب طفل عنده عامين او عنده 10 سنين او عنده 16. نقول لك واحد الحاجة، واحد المعلومة، انا كيمشي للحبس. عرفت وحتى هون في المغرب وقيله ياك، حتى انا في المغرب ما عندوش الحق يضربو. دابا دوز لي ولدك نقول له نوض ادعي باه في ال commissariat. وبلاتي نقول لك انا واحد الحاجة، واحد المعلومة ما كنتش عارفه. بوليس يلا اجي قول واحد المعلومة ما كنتي عارفتي. وبلاتي نقول لك واحد المعلومة، دابا راجل كان alcoolisé. تزوجتي بسكيري. ولكن ما بقاش. دابا داك الحر ديال السكر الشراب اللي ما كيشربش كيسلخ الدري عنده لا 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 لا. الدري باقي فايق 6 7 8 9 10 11 ل 11 باقي الدري فايق، وكتقولي علاش الولد مضطرب. الدري كياكل العصا، قطعات. الدري كياكل العصا، كياكل السكر، كيشرب دانوب، وكيرفسوا ليه الخبز في اتاي. ولكن راجلها الله يعمر ليه الدار، راجلها مزيان. سلام. سلام. سلام مايا. Ça va، لاباس عليك؟ بخير الحمد لله، شكرا حيت طلعتيني. مرحبا مرحبا. كتبتي لي في ال commentaire انت يلاه خرجتي من الحبس. كنت 3 ايام في الجيور. علاش؟ اش طرا؟ تقدري تقولي اش طرا لك؟ الصراحة ماشي هو المشكل اللي عندي دابا، ولكن نقدر نعاود لك. ولكن ما تشديتيش في الحبس غير 3 ايام الجيور، على ما حققوا معاك. ولكن راه كان عندي قضية وكر الدعارة. إيه. ناري. وأنا حسيتي بشي دار؟ داري وأنا عندي 20 سنة. المهم دابا راه كنترعد. اي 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 اي. تقدري تعاودي لينا اش طرا باش البنات ما يديروش الاغلاط اللي درتي انت؟ حيت انا من دابا تقريبا شي عام، المهم راه شوية stress. عافاك انت غير respire الله يرضي عليك. ويلي ويلي. المهم دابا راه شي عام باش دابا شي عام وانا كنتفرج فيك واخا هكاك. واخا حيت المهم كنسمع شي حوايج وشي حوايج كنفوتهم. انت كاريه بوحدك؟ حيت ماما، المهم ماما كاينه برا المغرب، وبابا صافي، وخوتي وبابا ما كاينينش معايا، كاينين في نفس المدينة. كاينين في نفس المدينة، ولكن بابا مزوج وخوتي كاينين مع عائلة بابا صافي، وانا ما كايناش معاهم حيت كانت. انت الدار كارياها ولا ديال ماماك؟ لا كارياها، انا كاريه دابا شي عامين تقريبا. وانت فاش كتخدمي؟ كتخدمي في les applications؟ لا لا، انا كنت كنقرا، وكانت ماما، المهم ملي انا خرجت نكري ماما بقات كتخلص لي الكرا، وحتى كنت كنقرا وحتى القراية كانت كتخلصها لي. من بعد واحد الوقت صافي مع ماما ما كنتفاهمش معاها كاع. ايوا صافي وبديت كنخدم، وانا اصلا ملي كان عندي 15 عام وانا كنخدم، ولكن دوك عامين كنت كنخدمهم في القهوة، كنخدم السربايه ولا ال ménage. كتدبري على راسك؟ لا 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 والله ما عمري. لا انا ماشي ما كنت كندير والو، ولكن كنت كندير مع واحد الشخص صافي اللي كنعرفو 5 سنين. ملي كانت عندك 15 عام وانت مصاحبه مع لا ملي كانت عندك 13؟ لا ملي كانت عندي 15. وانت كتعرفي واحد هو اللي كتعيشي معاه اللحظات، هو صاحبك زعما الرسمي. وشي حاجة من غير هادشي ما عمر زعما ما عمر عطيت راسي زعما بالفلوس ولا شي. دابا كيفاش تشديتي؟ المهم هذاك المهم انا فاش ماما ما بقاتش كتخلص ليا مازال الكرا صافي ما بقاتش بتخلص ليا حتى المدرسة، كنت كنقرا l'infirmière polyvalente صافي privé، ما بقاتش بتخلصهم ليا صافي، ما بقيتش مازال دويت معاها. عندي الباك، عندي باك. ايوا المهم انا غير الا بنت لك كنكثر في الهضرة بزاف حبسيني وسوليني. انا كنحاول نعاونك. donc بلاتي، donc ماماك قلبات عليك مابقاتش كتصيفط لك الفلوس، انت كتخدمي سربايه كتموفي على راسك، عندك صاحبك 5 سنين وانت معاه ملي كنتي مروشه. ايوا كاريه بوحدك، كاريه بيت ولا appartement ولا سكن اقتصادي ولا شنو؟ لا لا، حيت انا ماما كانت شرات ليا الثلاجة والماكينه وداكشي كامل، داكشي علاش ما كنكريش غير بيت، كنت كاريه جوج بيوت وكوزينه وطواليت. وبحكم هو ساكن في واحد البلاصة هنايا فيها الكرا رخيص، هنا كاينه فيها دارهم، ولكن صافي. المهم انا جيت كريت حداه. هذا صاحبك اللي جيتي كريتي حداه؟ اه. ايوا كملي. جيت كريت قريبه ليه. ايوا فاش جيت كريت قريبه ليه، وهاد البلاصة محافظه، فهمتي، حيت اصلا المدينة كلها محافظه. واخا. ايوا صافي، وجيت كريت، صافي بقى كيجي عندي. المهم كيجي عندي بحال هكا نهار اللي ما كنكونش فيه خدامه الغد ليه، حيت السربيه كتكون خدامه نهار اه نهار لا. ايوا. ايوا كيجي عندي، وواحد النهار كنا خرجنا، وفي ديك الخرجه تعرفنا على واحد كيبيع la coke، ياك؟ ياك. وكيبيع، ياك، وكيبيع تبارك. المهم الفاني. ايوا فاش تعرفنا عليه وداكشي، صافي لصقنا داك النهار، جا معانا. في اي اطار؟ كمستهلكين؟ لا، كنا خرجنا وجا واحد الدري خرج، حيت هاد المدينة المهم الى لا، ما كملت تقوليش لك زعما. سميت المدينه، ما تقوليش سميت المدينه، وعافاك. صافي. ركزي. المهم ركزي المهم معايا، ركزي معايا، الله يسهل عليك. كيفاش غتعرفوا وانتم ماشي clients؟ اللي كيقولوا في الكومونتيرات سلقوطه وداك الشيء، الصراحه. صافي خليوها، صافي. ومشيش عندك ما ديري بالكومونتيرات، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. غير حيت هو راسي وقريت ال commentaire وصافي. لا، انا حيدت لك les commentaires حيت باغا نعرف. donc هو مستهلك، داكشي علاش كيعرف داك خونا. اه، هو مستهلك. d'accord، donc ولكن ماشي تصاحبتو مع داك مستهلك. البزنس. ايه، المهم غير لصقوا فينا واحد الدري اخر صاحبه هو هادو وجاو الناس معانا كيعرفوا للدار. صاحبك. اه. بغاو يشدوا السهرة عندك في الدار باش يسخنوا الطبسيل. حنا كنا خرجنا ورجعوا كملوا السهره، ايه. في دارك انت اللي كاريه في حي محافظ. اه. وانت ما كتعرفيش تقولي لا. ايوا انا حيت مهم attachée لهذاك الدري بزاف، بحال ما كان شخصيتي ما كتطلعش على شخصيته، فهمتيني؟ ما عرفتش كيفاش نشرح لك. فهمتك. يلا عندك 20 عام، صاحبك شحال عندهم نعم؟ عنده 24، غير صغار بجوجنا ماشي. ايوا دخلوا لداك الصويلين ديالك، جلسوا كيتبوقوا، ايوا اش طرا؟ ايوا صافي ومشاو، وكانوا دواو بحال هكا، حيت كيعرفوا واحد صاحبتي حتى هي. المهم كانت صاحبتي، ومهم صاحبتي حتى هي كدير la coke. donc صاحبتك جات عندك للدار مع هادوك ثلاثه، مع صاحبك وجوج دراري. الغد ليه وتلاقاو. كملي، ومرقاني عليهم البوليس civil، ايوا. ايه، كانوا اصلا déjà مديكلارين البوليس بهذاك الدري اللي كيجي، ولكن البوليس حيت زعما كيعرفوا داكشي، صافي بحال ما. سؤال، ماشي اول مرة يجيو عندك للدار هاد الرباع، هاد المجموعه؟ لا، اول مرة هو داك النهار. واخا، كملي، ايوا. صافي دخلوا وبقاو، صافي مع دخلوا جلسوا، صافي كلشي يعني كلشي مبوق. صافي انا المهم كلينا وجلسوا عاوتاني كيتبوقوا وداكشي، وبقاو طالعين نازلين الدراري صحابو كيتسخروا في الدروج. ايوا صافي وصلت هذيك 4 ل5، دق شي حد وانا نخرج. خرج، دق شي حد زعما في الباب وانا نخرج، دق شي حد في الباب وانا حليت، صحابي واش الدري الاخر رجع اللي مشى يتسخر. ايوا صافي هما جوج هما يقولوا حلو، حنا. المهم هاد البلاصة فيها ال gendarmes، ما فيهاش البوليس. حنا ال gendarmes وكر دار. قلت لهم انا داكشي اللي كنعرف، قلت لهم واش عندكم زعما واش عندكم الحق باش تقلبوا الدار؟ قلت لهم واش عندكم زعما، ما عقلتش شنو قلت لهم الجمله. المهم الجملة انا قاديتها، المهم شويه. قري مزيان، ما تكذبيش عليا، مزيان. كلشي كان مبوق ديك الليله، والطبله محطوط فيها جميع الموبقات، الشراب وقطعه وداك الشيء، ياك؟ آه، ولكن انا ما عمرني قصت la coke كاع. ماشي مشكل، ايوا زيدي. كملي، زعما فلتي زعما. ايوا كملوا، هما يدخلوا، دفعوا الباب ودخلوا ولا ما دخلوش؟ صافي هما الاخرين اللي كانوا، كان الدري صاحبي وكان الدري اللي كيبيع، كان صاحبتي، صافي هما اللي بقاو تما. اما الدراري الاخرين ما بقاو طالعين نازلين ونزلوا، صافي مشاو. كنتو دايرين السهرة. ايوا وبنهار، ماشي زعما السهرة بنهار. بنهار هادشي اللي وقع راه مع 5 ديال العشية. صافي هما الدراري سدوا الباب، مع داك الباب ديال الصالون كيتسد. ايوا سدوا الباب صافي وحلوا علينا. ومهم بقاو قالوا لهم حلوا لا غنفرعوا الباب. صافي فاش حلوة هما ينوضوا الدراري. كي نعاود لك هادشي بالتفصيل ولا صافي نفوت؟ زوين لا فوتي هادشي. المهم اش داروا الدراري ملي دخلوا؟ بداو كيلوحوا في داكشي مشرجم شوية. المهم خباو شي حاجات، وشي حاجات راه كانوا شي حاجات كانوا باينين. جاو غير جوج وعيطوا على 3، donc ولاو 5. جاو في الاول غير جوج، صحاب ليهم واش غير صافي الجيران اللي تشكاو. الجيران وكانوا كيصيفطوا. صافي فاش دخلونا نيت ال gendarmes تما قالوا لنا واش عندكم زعما شي عداوة مع الجيران وداكشي، حيت بقاو كيصوروا زعما الجيران وداكشي. ايوا هما يهزوا الحزق كله. صافي هزونا كاملين ومشينا. داروا لك ال menottes حتى انتي؟ ال menottes، وانا غير ال menottes ومشيت لتما والتحقيق، وكيطلعوني بالشريفه وكيهودوني بالشريفه زعما الشريفة زعما زعما قواده. قواده فراسيش هادي. فاش دخلوا قال لك شكون مولا الدار، شكون مولا الدار، قلت لهم انا. قال لي فين هي ال contrat، جبت لهم ال contrat. صافي مشينا تما صافي وكيقولوا صافي ودخلونا لتما، بقاو كيحقوا معانا. وديك البنت صدقت جات امها، وامها في راسها بلي راه خدامه بنتها، وديك البنت هي فايتاني يعني بعام، وفهمتي. وانا ما كنتش في الوعي ديالي، كنت بقيت غير كنغوت على كل شيء. والشاف قلت ليه انت ماشي راجل، واحد الحالة. الجدرمي قلت ليه انت ماشي راجل. قلت ليه انا، قلت ليه ماشي راجل، هادي ماشي راجل. كنت واحد لابي قلت لك المهم حيت كنت ماشي في الوعي ديالي بقيت كنغوت على كل شيء. وصيفطوا الدراري زعما من برا صحاب هذاك، صيفطوا واحد زعما باش يفك لينا، وجا عندي كيقول لي زعما شكون زعما مول داكشي، شكون مول داكشي، وانا كنغوت عليه. قال لي انا راه جاي من الرباط، قلت ليه رجع الرباط. المهم ديال الطباوق. وحيت هما مبوقين غير ب la coke، فهمتي، يعني مهدين وما نعسوش الليل كامل، وانا حاجة اخرى. انتي l'extra ياك؟ Si oui. ايوا كملي ليا دابا، عاد خرجتي دوشتي مشيتي للحمام ولا باقا؟ لا خرجت دابا سيمانه، ولكن خرجت 15 يوم، خرجت 15 يوم ومشيت لكازا زعما باش نرتاح. صدقت تعرضت للتحرش المرة الثانية من عند خالي. صافي وانا رجعت مهرسه عاوتاني، وما عارفه شنو ندير في حياتي. داك العام ضاع ليا، حيت كنت دايرة فيه l'infirmière polyvalente، ما كملتش ليا ماما الخلاص ونفسيتي. المهم هذاك الدري اللي حنا خرجنا كاملين براءه، حيت المهم لسبب ما صافي. ولكن والدري الاخر مشى 3 سنين اللي كيبيع، وبقات كتعيط عليا اختي وكتقول لي اجي فكي، بحال انا اللي دخلته. قالت لك انت هما déjà كانوا قانين عليه، وزائد الجيران ديكلاراو بكم وصافي. هو تعكس مع ال gendarme، مسح ليهم واحد ال conversation، حيت حنا كلشي تقلب لينا تليفونات وكلشي، ما مسح ليهم واحد ال conversation. صافي هما يعمروا ليه. المهم هو عمرو ليه داكشي اللي كاين، ما تفكش منها حتى هو. ايوا دابا اش غديري دابا؟ الصيف سيري خدمي، رجعي سربايه، سربي في داكشي اللي كتعرفي ديري ويحل الله. ايوا حيتاش ماما رجعت صالحت معاها صافي ما بقى. دابا انا المهم فاش خرجت من سميتو، حاولت نتفارق مع داك الدري، ولكن صافي بقى لاصقني صافي. واصلا كان خصني اللي يعاونني، حيت هو غير هو اللي عندي صافي. عائلة ماما يعني مقفراها معاها، وعائلة بابا حتى هما كنت جبتهم البوليس ومقفراها معاهم. علاش جبتي البوليس لعائلة بابا؟ كيفاش هادشي؟ المهم كنت ساكنة انا مع جده، وكنت كنقرا ديك الساعة في ال sixième، وسميتو وكنت كنقرا في ال sixième، وعمي كان دوز. المهم عمي كان في واحد البلاصة اللي فيها الكور بزاف، وكان عاش مع الكور بزاف. وفاش وكانت جات تزوجت به واحد الكورية وخلاتو ومشات، بحال شوية وقع عطاه غير داكشي l'alcool وداكشي. وكان كيجلس معايا، كنبقى ندوي معاه حيت انا كندوي ب l'anglais مزيان صافي، هو كيجلس كيدوي معايا حتى هو ب l'anglais صافي. وكان كيجي مع انا كانت بيتي الفوق في السطح الفوق، المهم واحد البلاصة في السطح فيها بيت، ايوا صافي. وكان كيطلع كيبقى يجمع معايا بالليل وداكشي كيجمع معايا. واحد النهار قال لي واش عرفتي علاش زعما الكور happy؟ قلت ليه why؟ قال لي حيت هما كيديروا السكس مع بعضياتهم. ايوا صافي، وانا قلت ليه صافي، قلت ليه ما تقولش لي زعما هاد الهضرة صافي. قال لي زعما ايوا شنو بان لك زعما هاد؟ قلت ليه لا، ما تقولش لي هاد الهضره. عمي. ايوا وداز الوقت عاوتاني، واحد النهار داز الوقت. والله الكالي. وداز الوقت عاوتاني، كانت عندي 17، لا، 16. والله حرام، قال لها happy حيت كاينه. الله يعطيك تلشاتات، زيدي كملي. ايوا. داكشي تعاودك زوين، زيدي، واخا كتفقسي ولكن تعاودك زوين. ورانا خلصت Patreon واحد جوج مرات وما عمرني قدرت ندوي معاك الصراحه. علاش حشمتي؟ واحد النهار صافي كنتي واش قالك وقلت هادي ديك الساعة قبل ما يوقع المشاكل. ديك الساعة كان عندي مشكل غير مع ماما، مرة كتخلص مرة ما كتخلصش ليا. والله دابا تقريبا شي 3 شهور ولا باش خلصت جوج مرات وما قدرتش ندوي معاك. معليش، كملي ليا. المهم انت ملي قلتي ليه سير سير لا، اش قال لك؟ داز يومين وانا نفيق ولقيته متكي حدايا في نفس الناموسيه زعما ديالي. لقيته متكي حدايا وانا نفيق صافي. انا فيقته وديتو للبيت الاخر، وداز عاوتاني شي 15 يوم بحال هكاك ولا شي حاجه، وانا كنت كنحلم بشي واحد كيقيسني في الأوضة ديالي، وانا نفيق وانا نلقاه هو زعما كيقيس صافي. وانا نبدا صافي بديت لا، داك البيت راه في السطح، راه ما عندوش الساروت، ما عندوش الباب. باش ملي بغيت تحل الباب الكرسي فيقك. الباب اصلا راه كاين في السطح، بحال تقولي داك البيت هو راه مازال حتى ما مدوزينش عليه زعما الصباغه ولا، فهمتي؟ حتى الفوق ديالو كيبان باقي فيه الياجور. وعلاش ما تهبطيش تباتي لتحت حدا الناس، حتى في عائله؟ هذاك كان دار جدة، وفيها خوتي بربعة، وفيها عمتي وراجلها وبنتها، وفيها جدة وجدي وعمي وبابا، كل واحد شاد بيت، ولتحت السفلي كاع مكري، فهمتي؟ واخا، كملي، ايوا. كان صايط لي انا هذاك البيت اللي الفوق هو اللي صايط ليا صافي. ايوا صافي ولقيتو زعما خاشي يديه في سروالي وداكشي كيقيسني لداخل. صافي وفقت وبقيت كنغوت وكنبكي وفيقت جدة، حيت déjà كنت عاودت لها على هذيك، كنت عاودت لها على داكشي اللي قال ليا. كنت عاودت لها déjà على داكشي اللي قالت ليا، وكانت بقات كدور صافي، وقالت لي غير حيت ماشي في الوعي ديالو داكشي، وبقات كدور وكتقول لي ها هي دنيا اختك، دنيا اختك، دنيا اختك، زعما بغات تخلي راسو بلي راه انا اختو، فهمتي؟ ومن بعد صافي وقعت هاد الحادثه، هي فاش بقيت كنغوت وكنبكي. المهم درت حاله بزاف، ووصل الخبار لواحد عمتي ملتزمه، وبقات هي في صدمة وبقات المهم وبابا. البوليس وصلي؟ كيفاش عيطتي ليه البوليس؟ كيفاش عيطت للبوليس؟ صافي قلت لهم غنديكلاري بيه، قلت لهم غنديكلاري بيه. وانا ضربت انا وعمتي، وجرات لي عمتي قطعت لي زعما التيشيرت ديالي، ومشيت للبوليس قلت لهم راه عندي مشكل مع عمتي وداك الشيء. وراه بصح فاش بقيت كنعاود لهم ديك الساعة قالوا لي من الاحسن ماما زعما تشوفي مع ماماك لا بغات تكري لك. هما اللي عطاوني زعما هاد الحل تاع ماما تكري ليا، وقالوا لي صافي، ومشاو معايا للدار. ديك الساعة خرجوا معايا البوليس للدار. صافي فاش خرجوا، انت كنتي mineure، علاش ماماك ما داتكش معاهم؟ ماما ديك الساعة مشات غير في الفريز قبل دابا ب5 سنين، مازال يلاه هي دارت الوراق ومازال ما دات حتى واحد، باقي 4 خوتي mineurs ما داتهمش. صافي دابا انت majeure، ما عندها فين، ما عندها كدير لك. لا ولكن انا باقي خوتي حتى هما معذبين. مشكلة حبيبه ديالي، سيري تخدمي، سيري شدي خدمتك الله يرضي عليك، راه دابا الصيف كاينه الخدمة. ايوا كنتمنى غتجمعي راسك، لان هاد التبوقي النهار اللي ما تخدميش فيه التبوقي راه خصك تخدمي في قهوة اخرى النهار اللي كتخدمي. لا دابا صافي، دابا الدري تاب اصلا، وصلت الخبار لوالديه صافي، وهما يديروا ليه واحد الحالة كبيرة، حيت هما ما فراسهمش كاع، حتى هما محافظين. ايوا انت غتزوجي بصح؟ لا ما كنفكروا الصراحة نتزوج. وغتبقاو في حالك؟ راه المغرب هذاك راه ماشي السيبه، راه قانين عليكم هذيك، راه كيجي عندها للدار وما مجوجينش، علاش كتقلبوا يهزوكم فساد؟ لا صافي ما بقيتش مازال ما بقيتش كاع صافي، حولني للدار وكلشي، ولكن ما بقيتش صافي، بحال درنا attention من هادشي. ايوا صافي الله يسهل عليك حبيبه ناري، ردي ولكن ممكن تقولي لي غير كيفاش، حيتاش نفسيتي مدمرة بزاف صافي. شوفي تفرجي شوية، انا كنتفرج في اللايفات ديالك كل نهار، انا اصلا ما عندي حتى شي حاجة من غير بدون وعي، ماشي كتفرجي باش تطبقي النصائح. لا والله لا والله الا ما عمرني طلعت شي واحد مع شي واحد في الطوموبيل، ما عمرني مشيت مع شي واحد. شنو كريه عندك للدار؟ ما طلعتي مع حتى شي واحد للطوموبيل، مصاحبه مع واحد ملي كنت عندك 15 عام، انت مصاحبه مع واحد كبر منك ب4 سنين، يعني انت كنتي mineure وهو كان majeur. في القانون العالمي ça ne fonctionne pas. هذيك الساعة كتصنت ليا من غير وعي، ما كنطلعش للطوموبيل، مطلع 4 ديال البزناسه ديال la drogue وجالسين كدروغاو في الدار. انت كتصنتي النصائح ديالي، كاينه شي وحده كتصنت النصائح ديالي بوعي وكتبوق كضرب la drogue، عندك 20 عام وتضربي la drogue. وراه ماشي ديما هذيك الساعة اول مرة نجربها، ماشي اول مرة، ولكن مرة كافيه انها تسطيك، مرة كافيه انها تفروحك الى اخر نفس في حياتك. صراحة من ديك المرة وانا كنبقى نعاود على الاحاسيس ديالي بزاف، بحال تحليت. ما تقوليش انا كنتفرج في اللايفات ديالك وكنطبق النصائح، ما كتطبقي حتى وزه، ولكن الله يكون في العوان. دابا انت مع بوحدك وقارنو زماره وانت غادايعه بوحدك وكتخدمي بوحدك وهازه راسك بوحدك، مطلعه الشماكريه عندك للدار، كون تبوقوا تتبوقوا وتوزوا كاملين دوروك. عرفتي اش كيطرا في هادشي ديال التباوق الجماعي؟ عرفتي اش كيطرا؟ راه كيطرا في الكوارث. انا غير حيت هذاك الدري كنعرفو 5 سنين وكتعرفو كلشي، كنقول لهم زيدوا بغيت نتفرج، بغيت ندير شي حاجة جديدة، حيت انسان مدروغي. واش العقل تاع واحد مدروغي هو العقل ديال واحد كيخدم؟ هو حيت هو قال داكشي كامل، فاش رجعنا لقينا حتى واحد ما كان في الوعي ديالو دوك الايام. عرفتي هذاك الشيء اش كيدير؟ واش في راسك هذاك الشيء اش كيدير؟ جرائم. عرفتي هنا في ميريكان واحد البرهوشه، حتى هي برهوشه بحالك، عندها 20 عام، عندها صاحبها ملي كانوا في ال collège هما ensemble، والله العظيم الا هادي بحال كتشوفها في بعوينات كاينه هادي شفت انايا الروبورتاج. البرهوشه حيت كتبوق، وبا وما كيقول لك عادي في ميريكان حيت الحشيش كيتباع عادي، كتبوق ملي كانت عندها 16 كتبوق هي وصحابها، وعندها صحيبها هي عندها 16 وعندها 16 ونص، فهمتي؟ كبروا بجوج داروا 20 عام، كتبوق حتى كتبوق، كتخاصم معاه. واحد النهار خارجه هي اللي صايقه وهو حداها والصديق ديالهم اللور، وهكاك في الكاميرا بانت كثيرات تكسيرات، وماشي شدات واحد الزنقة، ماشي شدات دارت على واحد الزنقة مثلا طلعت فوق التروطوار، لا دارت الدورة مزيانه وكسيرات النيشان وخشات الحزق كله في حيط، كل ماتوا هما بجوج وهي بقات حيه. عام وهي في السبيطار، وعرفتي شنو لصقات لها جريمة، حيت لقاو بان ملي كانت كتكتب هي وياه ملي كيكونوا مخاصمين كتحلف عليه، كتقول له انا كنبغيك، ملي كيقول لها صافي ما بغيتش نبقى معاك كتقول له والله تنقتلك. وهما يشدوا على هذيك. والله تنقتلك اللي كنقولوا حنايا بالضحك، والله تنشد امك ندير هذاك التحلاف اللي كانت كتحلف عليه وهي جاعره ومبوقه، تحبسات بانها دافع عمدا. تبعت l'affaire كاملة، مروش عندها 20 عام، هي دابا مؤبد، حيت في التليفونات ديالو ولقاو تليفون واحد اخر مخبي، ملي كيتخاصم هي وياه هي كتبقى تهددو. اذا بما انها دارت في الدورة الزنقة بلا ما تطلع فوق الطرق، حيت قالوا الاختصاصيين كل كانت vraiment مرفوعة وما عارفاش اش كدير اثر la drogue، ما كانتش غادي تشد الدورة الزنقة بديك الطريقة، حيت الكاميرا تصوروها صايقه دارت الدورة ومن بعد عاد كسيرات ودخلات في الحيط. واش فهمتي؟ donc حبيبه ديالي العقل مدروغي راه ماشي هو العقل تاع انسان. ها انت سلتي دابا، ودابا كنت راه شي مصيبة وماتت لكم شي وحده في الدار، اجي نقول لكم شي واحد فيهم دار overdose ومات لك في الدار. الصراحة هذاك الشيء كامل كان ممكن، وحتى اننا نشدو راه كان ممكن انني نضيع نفسي، نضيع راسي ونضيع. انت دابا مفيشه، فهمتي؟ انت دابا مفيشه، تبقاي غير حاطين عليك العين. راه ديما كندوز حنا. OK مالك بنتي على هادشي، مالك على هادشي؟ صراحة دوزت زعما داكشي صعيب بزاف الجيور، كاع البنات خصهم يخافوا على راسهم وعلى نفسيتهم غير من هذيك 3 ايام اللي دوزت تما. والخلعه ديال ما عارفاش اش غيديروا معاك. حتى في المحكمة جا عندي بوليسي قال لي واش نتوما 4 كنتو جوج، صافي الفساد عرفتي، وصافي شداتني crise، وليت كنطلع النفس غير بزز، وبديت كنبكي كنبكي كنبكي. هو يقول لي، جا قال لي مالك كتبكي على ما كنتيش مع الشمكار بحال هكا. قال لي انا ما حاضراش وقلت لك الشماكريه، بنادم واحد بزاف والاخر جاي يضربو عندك كثير طبسيل وانت ضاربه اليستا صاحبتي. هادشي ماشي هادشي، خاص دابا يا déprimée واحد شوية ونوضي بنيتي تقعدي على ايامك وفوتي عليك هادشي. انت دابا المرة الجاية يبان لك غير جواد خاصك تخرج بالخلعه. الصراحة وليت كتبان لي بعدا الطوموبيل ديال، حيت هذيك الشتا اللي داوني ورجعوني قلبوا الدار كاملة وداكشي، صافي غير كتبان لي الطوموبيل كنولي كنترعب. ومالك بنتي على هادشي؟ اين ربح عندك انت في هادشي؟ الصراحة دازت غير داكشي تجمع صافي وداز بحال هكا وصافي. غتجمعي بحال تسمعي، غتجمعي من هادشي، من بحال هادشي ما عمرني مازال غادي نعاودو، حيت راه التجربة كانت خايبة بزاف وضيعت راسي. حيت دابا مني راسي صافي شدني ما بقيتش كنعس، رجعت عاوتاني ما بقيتش كنعس حتى ل 11 ديال النهار، الليل كامل ما كنعش، كنفيق مع 6 كناكل ماكله وحده في النهار، مع انني كن حبيبه سيري تفرجي في عاود اللايفات، عارفه بان خاصك تبدا نظام جديد في حياتك وحياته تستمر. صافي صافي نوق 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 نوق، صافي درتها بيدك، خرجت سالمه. نوضي تقعدي، نوضي نوضي تقعدي. شكرا والله الا بحال ما ماشي راه انت هي ماما، حيت ماما ما كنتفاهمش معاها كاع، وبحال كنت محتاجه اصلا ندوي والله. عرفت هادشي ملي كتخرج هاد الهضرة هادي كترتاحوا فيها. دابا جمعوا ماشي الهضرة اي حد، الهضرة اللي كتبغي زعما يقول لك طلعتي مع مايا ماشي انا ما عنديش مشكل، انا فاره فيهم كاملين زعما، لا عيط ماما لا عيط بابا لا حتى حد. الله يسهل. اصلا كون كانوا كيتفرجوا فيك راه بزاف زعما. سمعي لي هاد ال week-end زيدي مرضي شوية، déprimée نهار الاثنين واخا تنعسي مع 6 الصباح غتفيقي في الصباح، وسيدي زيدي الخدمة، ما تجلسيش من الخدمة، خدمي من الاثنين لحد هاد الساعة، ما عندكش الحق تجلسي. انا اصلا كنخدم، يعني كنت كنخدم كل نهار في ménage وداك الشيء، غير هاد الايامات كنقلب ما بقيتش كاع باغا نخدم في القهوة، حيت ديك الريحة كتضرني في راسي وداك الشيء بزاف، وحيت انا بنت زعما زوينة الصراحة. ودابا الصيف غتلقاي فاش dépanner من هنايا لشهر 9، سيري جمعي راسك. واخا صافي، شكرا لك بزاف بزاف والله، شكرا لك. bisous الغزالة، bisous bisous، bye bye les amis. نمشي للطواليت ونجي.